علم سبحانه وهو الخلاق العليم أن نفوس عباده وإن كانت مفطورة على حب الخير واستحسانه إلا أنها لا تنفك عن إرادة الشر إذا ضلت عن سواء السبيل، وأن لها إقبالا على الطاعة وإدبارا إلى المعصية ورغبة في الحسنة وقصدا إلى السيئة. ولما كان الله رحمانا رحيما عفوا غفورا توابا حليما كتب كتابا لما خلق الخلق فهو عنده فوق العرش: إن رحمتي تغلب غضبي، كما أخبرنا بذلك الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم. ألا وإن لرحمته الغالبة الواسعة سبحانه آثارا عظيمة على جميع خلقه في العالم السفلي والعلوي وفي الدنيا والآخرة. منها غفرانه تعالى ذنوب من شاء من عباده الموحدين المسلمين، فإنه جل وعلا واسع المغفرة، من أجل ذلك سمى نفسه الغفور والغفار والغافر. وغفرانه جل جلاله الذنوب يكون بسترها عن أن يفضح بها أهلها في الدنيا والآخرة، مع محوها والتجاوز عنها وعفوه عن العقوبة عليها ما لم تبلغ مبلغ الكفر أو الشرك الأكبر، فإنه الذنب الذي لا يغفر كما قال سبحانه: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، وكما قال عز سلطانه: إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. ومما يدخل في تلك المشيئة مغفرته جل ثناؤه ذنوب المستغفرين. ذلكم أن الاستغفار يا عباد الله هو أصل أسباب المغفرة وأعظم موجباتها، من أجل ذلك أمر الله به خير خلقه لتأتذر به أمته، تاليا لأمره بالعلم بتوحيده، كما قال جل جلاله: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. ولقد امتثل سيد السابقين إلى مغفرة الله وأتقى العباد لمولاه هذا الأمر، فكان عليه الصلاة والسلام كثير الاستغفار جدا، وكان يعد له في المجلس الواحد 100 مرة قبل أن يقوم قوله: رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. وأخبر صلى الله عليه وسلم عن نفسه أنه يستغفر الله ويتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. ولشرف الاستغفار وفضله ألهم الله ملائكته المكرمين أن يستغفروا لعباده المؤمنين، فقال سبحانه: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. وقال عليه الصلاة والسلام: والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه، يقولون: اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم تب عليه، ما لم يؤذ فيه، ما لم يحدث. ولفضل الاستغفار أرشد الله أن تختم به الليالي والأعمار، فقال سبحانه مثنيا على عباده المتقين واصفا ما به استحقوا جنات النعيم: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وأمر نبيه أن يختم به عمره في قوله تباركت أسماؤه: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فكانت آخر كلمة تحرك بها لسانه الطاهر أن قال وهو يعالج سكرات الموت: اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. ولفضل الاستغفار
وأرشد إمام المتقين صلى الله عليه وسلم أمته أن تفتتح به يومها وأن تختمه، فقال عليه الصلاة والسلام: سيد الاستغفار أن تقول: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ولقد تضمن هذا الدعاء النبوي المبارك موجبات قبول الاستغفار، من التوسل العظيم لله تعالى بتوحيده في ربوبيته وألوهيته، والخضوع له بصفة العبودية، والإقرار لله بنعمته، واعتراف العبد بذنبه، وافتقاره إلى ربه في غفرانه، حيث لا يملك الغفران إلا هو سبحانه، وذلك من خصائص الربوبية التي ليست لأحد سوى الله جل جلاله. ولما طلب خير هذه الأمة وأعلمها بعد نبيها الصديق أبو بكر رضي الله تعالى عنه من النبي صلى الله عليه وسلم دعاء يدعو به في صلاته، علمه هذا الدعاء: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. وقد تضمن هذا الاستغفار المبارك قريبا مما تضمنه سيد الاستغفار، سوى أنه استهل بإقرار العبد بظلمه نفسه، فإن ارتكاب الذنوب ظلم للنفس،